بالعباس باب الحوائج الله ونحن على بابه في هذه الطريق إلا ما نظرت إلينا نظرة رحيمة ترضى بنا غنى بغفران الذنوب وستر العيوب. إلهي والله لا نريد شيئا من حرام هذه الدنيا الدنيا إلا رضاك علينا يا الله، إلا رضاك علينا يا رب العالمين. سيدي جئنا إلى هذا المكان نطلب الشفاعة يا مولانا يا أبا الفضل لا تنسانا لا تردنا خادمين لا تردنا محرومين يا كاشف كربي عن وجه الحسين اكشف كربا عنا بحق جميعا يا كاشف كربي عن وجه الحسين اكشف كربا عنا بحق الحسين اقضي حوائج المحتاجين وصانا بالدماء اسمنا في هذه الليالي والايام انصر مجاهدين شافي الحال رب اسمعنا احفظ سادتنا وطاعتنا تولنا في من توليت عافنا في من عافيت اكفنا شر ما قضيت. إلهي لا تردني بحاجة قد أفنيت عمري في طلبها منك. إلهي وقد أبليت شبابي في سكرة التباعد. إلهي فلم أستيقظ أيام اغتراري بك وكوني لا سقطيك. إلهي هب لي كمال الانقطاع إليك وأنر أبصار قلوبنا بضياء نظرها إليك حتى تخلق أبصار القلوب وتبن النور فتصل إلى باب العظمة وتصير أرواحنا معلقة بنفس قدسك يا الله. اللهم وأول حاجة إليك في هذه الأمور أن تعجل في فرج وليك القادم المنتظر المهدي. اللهم كن بوليك الحجة من قلوبنا صلواتك. اللهم وإلى أرواح الشهداء شهداء الإسلام شهداء المقاومة شهداء جميع أرواح أموات الحاضرين أموات خدمة الحسين جميعا من أوصال بالدعاء بروح المرحوم الحاج من سليم والحاج زهرة سويدين وريا محمد العطاش وشفاء نزار التهيج والسيرة العجيبة وشفاء محمود بن زهرة وشفاء جميلة والسلام من سيد نور الجليلة وزينب بن الإسلام وصادق الخديجة والحبيب نهاد الحلاني محمد زيتون وجعفر فضل الله أرواح أمواتكم جميعا لا سيما من لم يذكرهم ذاكر أمواتي وأموات أطفال الخليل إلى كل من ذكرنا رحم الله من يقرأ سورة المباركة الفاتحة مشروعة بذكر الصلاة على محمد وآل محمد. ما شاء الله. ये तिलावत कर रहे थे दुआ सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह।